كنا بلاد عيب على رجالها. روح وجه رسالة للجنة تاع اللي حطوا البلاصة ساكن، انصفوا الناس زواوله برك برك. مطلب واحد la liste. أرواح شعينا، أرواح شعينا. منها نبقاو نعاودوا فيها. أرواح شعينا قريبات اخويا، حتى هذا الصباح باش حتى هذا الصباح. ثلاثة الصباح نجريو به السبيطار، والنواب واحد فيهم ما جا حتى طل علينا واش كان واش ما كانش، على الاقل يطلع لكم ورانا. Y en a marre. هاي معنا Y en a marre سيد الرئيس. شوفوا ربي. راح نقول لكم انا والله ما لقيتش، راح نقول لكم انصفونا واعطونا حقنا برك، ما طلبنا والو. قولوا اولاده اسمع. الناس ما demandاتش مستاهلة الواليه. شوفوا سيادة الوالي. ربي برك ما راح نقول لك والو. الناس demandاو الانصاف. واحد فينا ما يروح ليل ونهار اخويا عن الطعام. انصاف. زوج كلمات. اه يا خويا. كلمات نقولهم انا، افراج والانصاف يا اقرب وقت. وقفونا وفرجوا على القائمة عن قريب. غادي خافوا ربي فينا. برك. ايوا خويا الناس راهي فرد فرد. يا عمي صالح واش تقول للمسؤولين؟ واش نقول مسؤول؟ نقول له انني غلبت انا. انا بالقشابيه بيتين برا. اعطيني نسكن. هايا. غنقول له هايا فريق. انصفني يا طالب. انصفونا واعطونا la date، حنا بيتين وبتنا ومازلنا نزيدوا نباتوا حتى نخرجوا ب la date من الاخر. هاي زويدي. la date اعطينا la date، احنا وما زلنا هنا حتى اعطينا la date. يعني عدنا عرفتكم واحد واحد. اعطونا la date، اعطونا حقنا. مطلب شرعي. نطلبوا فيكم. مطلب شرعي. هاي يا صالح. ثاني كيما انت انا ينصفونا برك. ولدنا من الارض. صم بكم وهم لا يعلمون. والله. قالب واحد. قالب واحد. انصاف ينصفونا برك. هاي فاوتنا. ينصفونا عطونا la date يرحم والديك. ما طلبوش حاجة مستحيلة خاوتنا. انتم معنا ولا معاهم؟ مطلب واحد. مطلب واحد كل انصاف في القائمة وزربونا في القائمة ربي يحفظكم. الانصاف والافراج. ومطلب واحد كل هذه الانصاف والافراج. الافراج رانا كرهنا اخويا، كرهنا والله كرهنا وقلبنا. ما حضرش هذا. ما جينا ما نهضروا، ما جينا ما نقولوا، حنا وسمعنا وحنا مش مطايشين هنا، مسؤول ما خرج يهضر معنا. بشر ما جا قلنا واش كاين واش بيكم ولا واش صرا، ما شفنا والو. رانا محقورين في الولاية دي، حنا محقورين صح، حقرونا حقره لي كيفاه سبحان الله. سمعنا هنا واقفين هنا، بشر ما جا شاف معنا. والله كلهم ما في ديارهم سبحان الله. قبل ما نطلبوا من الانصاف وقبل ما نطلبوا من القائمة ولا la date يشوفونا سبحان الله. هو ما قدرش حتى مسؤول يخرج يهضر معنا سبحان الله. واحد ما جانا يا عيب هذا. بالعكس اسمع كلوا قاعدين يسحتوا فينا من طول الولاية. هذه حقره هذه. والنواب كل غايبين. والله حقره اخويا. غايبين واحد ما جا معنا خلاص. وين من النواب تاع البرلمان وين اللي طرشا اللي تفوتنا عليهم وين شافوا ربي فينا. وين من طرف صوت الشعب، وين من طرف صوت الشعب النواب. مازالوا بيتين ايامها عندهم مطلب واحد، الانصاف والافراج. لاباس عليهم العزيز، لاباس عليهم خاوتنا كلهم هنا. قولوا لاباس عليهم وقاعدين. خاوتنا كلهم هنا. خافوا ربي فينا. انصاف وفراغ. كرامتنا خدموا بهم بزاف. la date والانصاف. السلام عليكم. عبد الحق بيت بارح في النواب. ما بتش يا اخويا. ما بتش يا اخويا، مريض روحت يا اخويا. بصح شوف كتر خيرهم يرحم والديهم من باتوا وتعبوا مساكن وقتلهم البرد. ها خويا من هناك تشوف فيه. ها بالصورة. احنا ولاد فاميل هذوما الناس زواوله ولاد فاميل طول نقول هذه ما عندنا حتى غاية سياسية. اولا الحمد لله قادرين على التصعيد. التصعيد مش contre الدولة، التصعيد هذا ما يكونش contre الدولة ولا باش نضروا بلادنا، لا نجيب ولادنا نقعدوا بولادنا. الا مات ولادنا خلا براس اخي، عندنا جيل صاعد، الجيل تاعنا ولادنا صاعد، خلي يموت ولادنا ما عندكم جيل لا والو. لا طاره طاره ولادنا كل لا يبدا من يهدا ونشوف دايرة ونم يعرفين كل هذم، هم عارفين كل هذم، هم معروفين كل هذم، هبدا هم معروفين كل هذم، ما يتكلموا ما عندهمش. عطيونا la date يخلفنا من الهضرة وعطيونا سكنه من الاخر خلاص. ربي يفرج علينا ان شاء الله. خص. احنا بايتين برا اخويا، بايتين برا كسرنا البرد وفهمنا روحنا يا عباد يا حيوانات. خافوا ربي فينا. برك زوج كلمات افراج على القائمة اخويا ونصفونا برك اخويا، الناس يتعبوا. الافراج والانصاف يعني غلبنا. الانصاف والافراج كما قالوا خاوتي. الافراج حنا افرجنا القائمة يا جماعة. الافراج على القائمة حنا مش مروحين حتى نديروا لنا حل. هذه تاني نقعدوا كا كاين ما نقعدوش كا. هنا والله قاعدين لهنا وكل اللي يروح حتى 10 سنين والله واحد ما هو متحرك. وربي يسهل عليك، اخدموا خدمتكم. حنا نطالبوا رئيس الجمهورية وسيد الواليه. كمل حنا نطالبوا سيد الواليه تجي توقف على الولاية تاعها. على بالك بها، على بالنا بك قاعدة تخدمي وحدك، الجماعة هاربه، بصح ديري حل او كلش واجد. والله كرهنا الحياة تاعنا، عندنا ما نقدرش نعبر، عندنا ما عندناش نقدروا نعبروا، فهمتي؟ الناس بايته برا، الناس غلبت، الناس لا هداهم ربي سهلونا في العملية، سهلونا في العملية. وما حناش متحركين من هنا حتى من اليوم. والله احنا مطلب واحد، انصاف القائمة والعطاف. صحيح. هي غلبنا كحلواش، غلبنا اخويا، شكوى لغير الله ما دله، غلبونا اخويا، الولاية ضايعة. الولاية ضايعة. 40 راجل معنا ناس كبار، على الاقل واحد من النواب جا طلع علينا، واحد مو من قلمه، النواب هذا نتاع البرلمان كل برانيه، واحد ما نعرفوه، واحد مو هنا من قلمه، النواب تاع البلدية خانوا العهد. وقفنا معاهم والناس كانت معاهم، قلنا بلاك يبدلوا على الاخر هم اللي زادوا ندبوا لها. شفاعة في اللي كانوا الاولى. ربي يجيب الخير في البلاد هذه. ربي يصلح. ضيعتونا برك وضيعنا اولادنا. يعطيونا حقنا، مش نقول لكم اعطيونا تاعكم، اعطيونا تاعنا. الرئيس قال لك le 31 فضل المشاريع الكل. وحنا هنا بربي ان شاء الله. احنا هنا مازال، وحنا هنا ومازال يزيد يجي الشعب، وحنا هنا. واحد ما بقى يروح على عزيز وفضل فينا من هنا. بيتين ومازلنا نباتوا. قول له واحد ما بقى يروح وفضل فينا من هنا. نشدوا السلطات، نشدوا السلطات، ديما نقول نشدوا السلطات. ما كان حد فينا لا سلطات لا والو، بالعقل. نشدوا السلطات العليا، والله كيما نقولوا السلطات عندنا تاع الولاية. صح قاعدين يخدموا في la liste هذيا، mais هي la liste فيها 358 ولا 400. هي liste قليله تسمى، ماهيش كيما ولايات اخرين ب 2000 ب 4000. احنا نجدوهم اخويا، قال نقولوا la liste ونصفونا، اللي يستاهل سكنه يدي سكنه، واللي ما يستاهلش يسهل عندكم. يرحم والديكم من الفوق وعندكم كل شيء اذا كاملة. انك تعرف واحد عنده ولا ما عندوش، هذا ما كان يا خويا. ثم الانصاف والاسراف في الوتيره. والله يعني الصورة غنية عن التعريف. طلبوا السلطات المعنية تسريع الوتيره والانصاف والافراج عن القائمة. رحمه على والديك. شرع نقول اليوم رسول الله اسمها خويا القائمة، وإذا ما كان الناس في بيت هنا عندنا تقريبا 4 شهور 5 شهور هنا. نقول القائمة على وجه ربي غلب رجعنا للقائمة، إفراج عن القائمة. برا سمو هما يتهناو وحنا نتهناو. في الوتيره والانصاف في القائمة. راهي سهلة والله، 358 سكنه مش حاجة، ماهيش 5000 ولا 6000. قالش خويا يزيد عطيونا سكناتنا رانا كرهنا حياتنا. سما الوجوه هي الوجوه بعد. الوجوه هي الوجوه. خويا العزيز la date حنا كي نقولوا la date كي مشينا عاد مشي عطونا بسنا، قلنا هابط الساكن، هابط الساكن، هابط ال social. 58 ولاية معروفين. la date كي نقولوا la date ما قلناش غدوه. عطينا في ديسمبر 4 جانفي فيفري باينة. هذا officiel. ونصفونا ان شاء الله. حنا تعرفونا وباينين بعد، مش من درك. والله ما يصعب، عطونا تاريخ خلينا نروحوا نخدموا. كرهنا وليداتنا كما نقولوا، جي داخل الدار بابا جبتي السكنة، كل نفس الحكاية، نفس كلش. رمضان في وجوهنا 5 6 سنين يعرف القانون كما نعرفوا خير مني انا. شوفوا وجه ربي، شوفوا وجه لوليداتنا برك. رمضان بقاو له شهرين، واش راح نزيدوا حنا نخدموا ولا نروحوا نخلصوا الكرا؟ واحد عايش في كراج، واحد كرا يعيط عليه، درك يفضل راس العام contrat ما نقدرش تعاودها. علاش حابين التصعيد؟ والله تسماني ماشيين معاكم سلمية سلمية سلمية. ما لقينا ما نديرو، عطيونا la date، la date وخلينا نروحوا. السلام عليكم. ايوا خويا، مطلب واحد، ما طلبناش حاجة مستاهلة، تاريخ الافراج والانصاف، خاوه خاوه. سهلة مهله، حطونا la date ونصفونا والافراج. بارك. قلنا لنا la date نهار الفلاني، la date officielle. السلام عليكم، باش تشوفونا. عاونونا بال partage برك اخاوتي، كش ما يلحق صوتنا والرحمة على والديك. برك اي.